أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البقرة مدنية पार्ट नंबर 24 आयत नंबर 116 से 120 तक की तिलावत समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू इत्तख़ज़ अल्लाहु वलदन सुब्हानहु बल लहु मा फ़िस्समावाति वल अर्दि कुल्लुन लहु क़ानितून। बदीउस समावाति वल अर्दि व इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم.